ما شاء الله. اوه والله رجليه. بلشت الماما. بسم الله الرحمن الرحيم. في ثانية، في ثانية. ايه ايه ايه، شو صار؟ لا كمان. ماكو مخالفات هنا يا نصلي على النبي. بدي اجيب كوسة لانه ما كفونا الكوساية. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. والله انك ازعر. بدي من هذا السطل. وهاي سفرتنا ما شاء الله صارت جاهزة. هاي الكوسة واليبرق يا عيني، وهاي الشيخ المحشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن يا أحلى متابعين؟ الفيديو اليوم طبختنا بالمزرعة، رح نساوي كوسة بلبن وكوسة محشي. والله أمي دقت لي من الصبح وقالت لي جاي على بالها إنه نطبخها بالمزرعة، لأنه الطبخ بين الطبيعة إله طعم غير. حضرنا أطيب الكوسة المحشي وكوسة بلبن، وكانت القعدة واللمة بتفتح النفس. والمفاجأة الحلوة إنه الدجاجة فقست وجابت لنا الصيصان، وأيهم من الفرحة طاير عقله وصار يركض وراهم طول الوقت. تعالوا رافقونا بهاليوم الجميل، وإن شاء الله تستمتعوا معي للنهاية. خلونا نبلش. مشوب يا أيهومة. هلا طالعين أنا وأيهومة بالسيارة رايحين نجيب تيتة، وهي أيهومة قاعد. هلا لا رايحة على المزرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بطريقنا لعند مؤيدي. والله هلا دقت لي امي قال جاي على بالها تروح تساوي كوسة بلبن وكوسة محشي بالمزرعة. هلا رايحة اخذها ونروح على المزرعة. وهي مؤيدي عم يستناني. ها مو من هذا الطرف. اهلين. اي السويات. جبت لنا كوسة؟ ايه. واو الله يسلم ايديك. بدك طعمينا كوسة؟ ما شاء الله على المنظر. بطيخة. إيه، مؤيد حطهم يا عيني. مؤيدي حياخذ لنا كوسة اليوم. ايه والله. حتغدينا كوسة. السلام عليكم الكوسايات. ماما نزلت على المول تجيب لنا بطيخة وكريمة للطبخ ولبن، مشان الكوسة بلبن. عشان اكل؟ ليش قمت؟ يا أزعر. خلاص خلاص خلاص. لا يلا ما عاد الا تجي تيتي. ها؟ أخرت. لا ما تأخرت، نجيب أغراض. وهي وصلناها. مؤيدي مستعجل. شوفوا لي ما شاء الله منظر هالكوسايات. وهي الأغراض اللي هلا أمي جابتهم لنفضيها. أهم شي جابت لنا لبن مشان كوسة بلبن. وبنحط من هاي الكريمة للبن، لأنه هون اللبن عندهم خفيف مشان هيك بحط. وبنجيب من هاي النشا. الجو حلو. هاي بلشت تجهيزاتنا هلا، بلشت الماما. بسم الله الرحمن الرحيم. كوسة بلبن بدك ترققيها. ايه مثل الكوسة المحشي. امي بترققها كتير، في ناس ما بترققها. والله انا ما بحبها الا رقيقة. هدول في منهم كبير بدها تساويهم كوسة محشي. ماما ماما هي حتى مو كبيرة كتير يعني. الكبيرة مو كبيرة. نعم الصغيرة. وين حتاخدها؟ لا ما شغالة يمكن. قعدنا على الأرض نكمل حفر بالأرض. من الهوا. قلنا أحلى من القعدة على الطاولة وقهوة. من الهوا تيتا. اصحك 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 تجرح ايدك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيهم. بالسطل هون، هذا هذا السطل تيتا، هذا ايه حطهم بالسطل. كبه. عم تقلي امي هالكوسايات كلهم صغار، يمكن نساويهم كلهم كوسة بلبن. عاد هلا بنشوف كيف بتطلع معنا هالطبخة. ايه ما في الكبيرة صغيرة. كتير صغار. كله بيحب الكوسة بلبن، بس ابوكي ما كتير بحبها. ايه ابي ما كتير بحبها، وعندي ايهم ما بدوقها. ولا ايها. بحب الكوسة محشي. قال لي ما بدي تبع اللي محشية لحمة. لا اللي مؤيد صاير اللي محشية رزها. مؤيد كتير بحبها. خلصوا الله يعطينا العافية. لسه وحدة. في وحدة. مؤيد وقت اللي رحنا سنة على تركيا لعند موفق، الله يذكرها بالخير، ام غسة عملت لنا كوسة بلبن عزمتنا وخلاص، وضل حبة هالأكلة. ومن وقتها. ايوه صح، من وقت اللي راح على تركيا. من وقت اللي راح على تركيا حب هالأكلة من عند ام غسة، الله يذكرها بالخير. آمين. وعلقته بهالأكلة. وهيك ما شاء الله خلصناهم. شو أيهما؟ بدك شي صيصة؟ أنا صيصة. ما طلعوا، ليش طلعوا؟ ها جايين نشوف في. بدنا تحويش. مين قال لك بدها؟ في صوص؟ مين قال لك انه في صيصة؟ والله أنا أعرف. شوي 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 شوي. استنى استنى جدة أول. أنا أعرف. كوكو. إن شاء الله حوله شجري. ها ها ايوه. شو طلعوا؟ ريكا. كوكي. ما شاء الله. بسم الله. ايه ما شاء الله. طالعين طالعين لأمهم، شايفة؟ شنو المحطوط؟ ما بيهون عليها هلا. شنو المحطوط؟ شو حلو؟ أنا أرجع أعمل. حاطين في السعدني. عجينة. ارجع المحطوط، ارجع المحطوط. مشعورة؟ لا خليني. لا ما بيأسي. ليش؟ بدك تستنى لك أيهم بعد لجدة. ايوه ما شاء الله. اوه والله رجليه. استنى استنى المحطوط. لحمس عليه. استنى احطه بايدي. ايديك ما بده يروح. شوفي شوف هذا سبحان الله. ايه ريشة سبحان الله. خلص طلعوا لها يا بلا ما تزعل. لا تزعل. كم واحد بطالعة؟ اثنين. ايديك بردي. هلا بيبردوا حرام. تقولي مخبى. سبحان الله. انا لك ليه؟ لك عسرة. بدهم بيت غيرها، بدي اسوي لهم شغله. ضيق عليهم ما. خشب. ايه ايه والله بده يصنع لهم ايهما بيت هو وجده. حبيته. اوه بس ثاني في ثاني في ثاني. ايه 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 شو صار؟ ها جاب جده حيفصل لهم للصيصان بيت انت وجده. ايه ايه صرعنا ايهم بهالصيصان. انا بسحب الصيصان. كوكو. بعد بعد تهلكوا لجدك انت. لك هلا ليش حطيت اللون هذا؟ هلا شلون بدها تقوم الأم؟ شلون هلا بدها تقوم الأم؟ ما في صح. هلا بيطلعوا. بعد له بعد له لجده بعد له. موقفين أكيد أكيد موقفين عشان نعرف نشتغل. تكنولوجيا تكنولوجيا. اي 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 حملة شماطة وإزازة علينا. اي ليه هذا جبناه. هلا صاحب الجاجة بيعيط. لا جدو عم يزبط له اياهم. لانه هو مسافر. سمعان صوتهم، سمعان صوتهم قدام امه. اي والله. يلا يا جاجة. عصبوا عليك. هي جدو عم يساوي لهم بيت للصيصان. كاكا مبين مبين. اي والله بين. oh shit، يا حبة سيسان اخذ منه واحد. شو طلعوا الدجاجات لبرا؟ لا ماما لا تعمل هيك مشان ما يرتعبوا. مام اكل بايدي. ايوه هدينك بدهم يبيضوا لحالهم حتى تترك لهم. ميني ميني. وهيك صار جاهز. حط الله اياه مشان ما يفوتوا لعندها، لانه عم يفوتوا ويقعدوا معها. هلكوها لهالدجاجة. مين؟ هن الدجاجات. خلص لا ماما، هاي هون رح يساوي لهم لهدول مشان يبيضوها. شلون بدهم يحط له اكل؟ ايه جدو بيعرف يفتح عليها. خلص انت لا شكلان هم. هلا جدو راح يجيب عصاية مشان يحطها، مشان ما توقع. هي لا تدقرها، لسه ما لها مثبتة. يا عيني على هالبيت اللي ساوى ساوى لها اياه. شوف الديك شلون، شوف الديك، شوف الديك شو عم يطلع عليك، لانك عم تفوت لعند اولاده. يلا اطلع، شايف حيعصب عليك. اختراع بشع والله. لا ولا اختي قال اختراع بشع، قال لك وشو ازعى. لسه راح يكمل جدو. راح جدو يكمل، لسه ما خلص. كوكو كوكو تعالوا شوفوا. قال يا جايساتو تعالوا شوفوا. لك عم نقول له تعال، منين بده يشوفه؟ من الشباك قاعد عم يتفرج عليهم. يلا قوم تيتا عم تصرخ لنا. هلكناها لتيتي. لا ما هلكناها. والله هلكناها. لا ما هلكناها. هاي البطات ما شاء الله. بدي اروح اجيب شو اسمه، اللهم صل على النبي، بدي اجيب كوسة لانه ما كفونا الكوسايات. حاكم ايهومة صارعنا انه بده كوسة محشي، ولي بيقتلنا حاكم. ان شاء الله نلاقي له. هلا بدي اروح اجيب كوسة. هلا اجينا عند العربي ناخد كوسة، كوسة بثلاثة، وعنده باذنجان كمان. زراف هدول خرج الكوسة محشي. هي هيك هدول عبيتهم للكوسة محشي. باذنجان مو كاتب بقديش. الفلفلة كمان. ماكو مخالفات هنا يا. وهي رجعت على المزرعة والله حتى جبته. ان شاء الله لقيتي. اي والله لقيت الحمد لله والله، وظراف. اي وظراف الحمد لله. ايه وجبت لك فليفلة كمان. والله يسلمك. ايه الفليفلة هي الكوساية، خليها ترجع تبلش. كم ما شاء الله شو ظراف البركة. اي والله. يلا امي حتبلش فيهم حفر، انا بدي اساوي اللحمة والبصلة. ما شاء الله شو كبار البصلة، بفشوا القلب. تقعد بس بصلة. منه اياهم كلياتهم ناعمين. هون عم نغلي تعظيمة واللفخة للكوسة المحشي. ها هون هلا بدي بلش بتقلاية البصلة واللحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. بعمل لها أول شي تتبيلة للبصلة، خليها تدبل، بعدين بحط اللحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا حطيت اللحمة. هون الدجاج والتعظيمة لسه ما غلوا، حطيت لهم هيك نقطة خل، بحب اغلي عليهم غلوة وكب ميتهم بدها تطبخهم امي مع الكوسة، عاد هيك احسن مشان ايش زفرتهم. وهلا بلشت بتقلاية اللحمة والبصلة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللحمة والبصلة بس بحط لها ملح وفلفل وسبع بهارات، بحب احط لها 7 بهارات تعطي لها نكهة طيبة. هلا بعد ما استوت عندي اخر شي بحط لها معلقة سمنة تعطي لها زكاوة طيبة للحمة. بسم الله. وهيك استوت اللحمة. هلا بدنا نسكب مشان نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. كترت بالصحن مشان يبردوا. هلا بدي بلش بحشي الكوسايات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، شو مسخنين هالكوسايات، شو صغار. هيك القعدة بالأرض أحلى من القعدة على الطاولة. وقت بدي أحشي كوسة هي شي. هلا بالبيت أياما إذا ما كانوا كتار على الواقف على المجلى، بس إذا كانوا كتار بحب على القاعد بالأرض أكتر من على الطاولة. نحشيها كتير منيح. شوفوا ما شاء الله شو نعومي. تشوفوا لي هاي هن كلهم تقريبا نفس القياس، ما في قد اصبعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أمي الكوسة بلبن بتحبها تحفرها كتير منيح، بتحبها رقيقة، ما بتحبها سميكة بنوب. انحشت ما شاء الله. خلصتن حشي ما شاء الله. هلا بدنا نروح على مرحلة القلي، أصعب مرحلة. وهلا بدي بلش قلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشوا يغلوا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشوا يستووا. هاي بدها تقلي. والله مع هالقلي بدها بوظة. اللي بالنص عم ينقلوا قبل هدول عطرة. بدوب البوظة بس امتن لانه خلصوا. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا حطيت اخر مقلاية ما شاء الله. هكا الحمد لله ما تحملوا شي بالقلي. هيك خلصوا كل الكوساية. هلا هون عبيت مي وحطيت لها شوية ملح. هاي طنجرة اللي قليت فيها لحمة وبصلة مشان تعطي لها زكاوة للمرقة. حطينا اللحمة والفخاد بالسفل، وهلا الكوسة. بسم الله. هلا هون بدي انقع الرز، كيلو رز. بسم الله الرحمن الرحيم. نغسله كثير منيح. هاي الماما علقت على طبختها، حطيت الثوم وكل شي، صارت جاهزة. بسم الله الرحمن. هاي أنا بلشتها تغلي. والله إنك أزعر. شو عم تعمل؟ على المي. بدك حتطرشني أزعر. معلش. عشان تبردي الجو شو نار. الجو شو نار. بعدين سبحت وبعدين عجبتك اللعبة يعني؟ ايه. وهون بعد ما غلت عندي النصبة بدي سقط الكوسة وبستنى عليهم تقريبا 10 دقايق، ربع ساعة بالكتير، وبقيمه. وبهذا الوقت أنا بدي حضر اللبن، لأنه بس تستوي عندي بدي سقطهم باللبن. هلا بدي ساوي اللبن، بدي من هذا السطل. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بحط لهم تنتين كريمة، لأنه هون اللبن مو كتير دسم مشان دسمه. بسم الله. وهي الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدي معلقتين نشا. معلقتين نشا بحط. وبيضة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وما شاء الله. هلا بحركهم كتير منيح. شوفوا البيضة، لأنه بيض بلدي لونه أصفر. بسم الله الرحمن الرحيم. هي بدها بالخلاط، بس هلا مو جايبينه معنا. شوفوا اللبن ما شاء الله. هلا بحطه على النار. استووا ما شاء الله، وهدول عم يغلوا. وهي اللبن رفعته على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. فتت لجوا، امي برا عم تطبخ الرز لانه هلا بدي اياه بس يغلي اللبن. بدي احط له من النصبة تبع الكوسة اللي غليت الكوسة فيها. هي المرقة اللي غليت فيها الكوسة، بحطها مع اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. وبحرك، تعطيله زكاوة طيبة للبن. طبعا المرقات فيهم دسم، واللبن تبع الشيخ المحشي بده دسم كتير. بسم الله وما شاء الله ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله وما شاء الله. هلا غلى عندي اللبن، هلا بدي سقط الكوسة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وما شاء الله ولا قوة إلا بالله. هيك نحط ما شاء الله كميات الكوسة. بسم الله. هلا ما بيتحركوا كتير، بس هيك مشان ما يتشقفوا. ما شاء الله هوكا. بس خليهم يقلبوا قلبتين وبطفي تحته. صارت أكلتنا جاهزة. وهلا آخر شي لازم معلقة السمنة، ولا تقولوا لشو السمنة، هي الأكلة لازم تكون دسمة، تعطي لها نكهة طيبة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعتهم لبرا، عبيهم برا. ما شاء الله. يا عين يا كيفات، شوفوا شوفوا. إن شاء الله ألف صحة. أي هو ما عبت له ستة كوساية قاعد عم ياكلها، صحة وهنا. مؤيد قاعد عند النار. وهي تعبوا ما شاء الله. هلا بدي احط لهم لبن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. تاكل شيء؟ لا لا تساعدنا، يسلموا ايديك. عفو منك. ما شاء الله كل بخار. بخار. عم يركبوا لنا الفرن، لسه ما خلصوا. لك حاج. استووا كتير. ايوه امي قامت اليبرقات على بكير لانه استووا كتير قبل الكوسة. ما شاء الله. ملونة. وهي سفرتنا ما شاء الله صارت جاهزة. هاي الكوسة واليبرق يا عيني، وهي الشيخ المحشي. هاي الشقفة الزهر مشان الطاولة حاطينها. هذا اللي على وشه حطيت له فلفل. بسم الله. نشوف قلب الكوساية. بسم الله الرحمن الرحيم. وبس هيك كانت نهاية الفيديو. بتشكر كل واحد وصل معي للنهاية، وإذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تدعموني ب like واشتراك وتعليق حلو مثل قلوبكم. ربي يسعد لي قلبكم يا رب، واستنوني في فيديوهات جديدة إن شاء الله. خلونا نكسب الصلاة على النبي قبل ما نختم الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.